السلام عليكم. اليوم جيت ندير معكم واحد لا فيديو. البارح ما كنتش في الدار، مشيت تقديت الخضره وبغيت نشارك معكم كيفاش كنستفها في الثلاجه ديالي. دونك عندي في لابواط غوز نديرها بطاطا الحلوه، بطاطا الروميه. دونك كيبقاو واحد المده ما كتخسرش بطاطا، ما كتخسرش بطاطا الحلوه، كتبقى في هاد لي بواط ارميتيك، ما كيخسروش، كيبقاو انتاكت. غير لو برينسيپ خاص ملي تبغي تغطي لا بواط دائما الاخت تمسحي الجناب ديال لا بواط، ما تكونش ليميديتي، ما يكونش فيها العرق، وكتسدي وكيبقى واحد المده كثيره. هنا عندي مطيشه هي في لو باك، حتى هي دايره لو باك ديالها، حتى هي كناخذها كنمسحها، وغير كنمسحها ما كنغسلهاش، كنمسحها وكنخليها في لابواط ديالها، كتبقى واحد المده كثيره. سينو كندير لا صوص طوماط، كتكون عندي هكا مطيشه كثيره كندير لا صوص طوماط. فهمتي؟ راه واحد الاخت طلبات لي كيفاش نديروا لا صوص طوماط بتيرموميكس. ما نسيتهاش، بغيت غير نزيد واحد الكميه اخرى ديال الطوماط وندير واحد لا كونتيتي شويه كثيره، حيت لا صوص طوماط كتصوبها، كدير بها لي بيتزا، كديري بها لي صوص، كديري بها لي بات، ممكن تكون موجوده، ماشي عاد قشير ولا. سورتو الوقت ما عندناش، ماشي النهار كله نبقاو في الكوزينه، كاين ما يتقدر. داكوغ. دونك هنا عندي خيزو، هو خيزو تا هو واش لو كونجيل، هو كيبقى انتاكت. غير كنمسحو بعد ما كنوصلو، غير كنمسحو كيبقى زوين. لابواط الاخرى دايره لي زيبينار، نو لي بوارو، ودايره الفلفله الحمراء والفلفله الخضراء. شوفوا الفلفله الحمراء شحال غزاله، كنشكر في الخضره ديالي. دونك هنا عندي اللوبيا خضراء، هاد اللوبيا خضراء حتى هي كنغسلها، كنسقطرها، باقا ما منقياش، كنسقطرها وكتسقطر مزيان، كنمسحها وكنخليها في الثلاجه لتحت. كاش كونجيلاتور، جو كونجيل با لي ليغوم، كنخليها في لتحت، كتبقى لي واحد المده طويله، حتى 20 يوم كتبقى، ما كتخسر، ما كتصفر، ما والو. هنا في هذاك لو بوش عامله دايره البقوله حتى هي جبتها من عند الفلاح، غسلتها نقيتها، حتى نخليها بحال هكا تبقى ليا حتى 20 يوم، ياك ماشي غنطيبها كل دقه واحده. اولا هذه جو بو لا كونجيلي، البقوله تكون عندي كثيره، كنغسلها كنطيبها بدقه واحده وكنديرها في لي بواط، كل مره كنجبد نمشي لبواط. فوالا. هنا عندي الحامض هذا تا هو خديته من عند لو فيرمي، مي هذا الحامض هذا كان عندي، هذا واخديته من عند الفيرمي، لا هذا كان عندي 20 يوم ما خسر ما والو، شوفوا كوميلي انتاكت. وهذا اللي خديته من عند الفيرمي، فوالا خديته البارح ملي تقدينا خديناه. فوالا. هنا عندي الفول تا هو خديته واحد شويه غادي نجربو، خديته تا هو نقيته غسلته خليته في هذيك لابواط. ملي غادي نحجو غادي غنصوبو لكم، غنطيبو في غنشرملو، غنطيبو في تيرموميكس. فوالا. دونك غير بغيت نشارك معكم هذه الفكره اللي كنعمل على لي ليغوم، وكيبقاو فريمون انتاكت، يبقاو زوينين. و لو بير سي كو بحال دابا انا عاقله على مي بواط، عارفه خيزو فين كاين في لابواط فيرت، عارفه شاك ليغوم، عارفه فين كاين، فهمتوا؟ دونك فوالا. وعندك حتى الربيع تا هو باقا ما نزلتوش، راه عندي لوط كوتي كيسقطر. الربيع تا هو كنغسلو ما كنقردوش، كيتغسل مزيان، وكنخلي حتى تيقطر وكنديرو في لابواط. وكاينه دو بوسيبيتي، الربيع دابا انا غسلته، دونك غادي نخليه يتسقطر وغادي نقطعوه في تيرموميكس، هذا غنديرو في لي بواط. مي الا ما بغيتش نديرو ما بغيتش نقطعو، غير كنمسحو مزيان، نمسحو بالغبره وكنخليه هكا ونديرو في لابواط. من بعد ملي ناخذو عاد نقطعو، تيبقى تا عندنا لي دو بوسيبيليتي. المهم انا اليوم جيت غير باش نشارك معكم هاد لا فيديو، باش تشوفوا كيفاش كنعمل لي ليغوم، وكيبقاو فريمون كيبقاو زوينين، والله كيبقاو زوينين ولوينات عاوتاني كيفرحوا. فوالا. كنتمنى تعجبكم هاد لا فيديو، حتى اللي ما عجبتكمش انا كتبت لي كومونتير، لا ما عجبتكم كتبوا لي كومونتير، ماشي مشكل، كلشي اللي يمكن له يتعالج. Voilà. Je vais maintenant expliquer en français. Voilà, pour les dames qui ont le français ou une autre langue, moi je parle qu'en français. Là, je conserve mes légumes dans des boîtes hermétiques.
Alors ces boîtes, elles gardent les légumes une durée de vie de 15 à 20 jours. C'est suffisant. Mais elles restent le même goût, elles ne périssent pas, ni rien du tout. Le seul inconvénient, c'est que c'est un avantage plutôt. Il faut toujours essuyer comment dirais-je, les couvercles. Par exemple, celle-ci a de la boîte verte. J'adore le vert, moi en plus. Il faut toujours essuyer le couvercle. Parce que quand on va la couvrir, elle se remplit de petites gouttelettes. C'est ce qui fait qu'il conserve les légumes aussi longtemps. Donc, une petite serviette à la main et essuyer, c'est pas grave. Voilà, et c'est bon. Donc, c'est valable pour tous les légumes. Voilà, pour les citrons, pour tout. J'ai des haricots, j'ai quelques haricots, un petit kilo d'haricots que j'ai pris hier. Mais les haricots, moi, je ne les conserve pas. Pas les artichauts plutôt, parce que je raconte, les artichauts. Donc, je les mets, je les laisse pas longtemps. Je peux les laisser que sur le levier, ou bien les mettre dans le panier de mon frigidaire. C'est pas méchant, ça peut rester 3 4 jours sans qu'elle tourne. Et le chou-fleur, je ne l'ai pas fait sortir, j'ai oublié. Le chou-fleur, je vais vous faire une recette de chou-fleur bientôt. Voilà, ben, je crois que j'ai un petit ensemble sur mes légumes. Voilà, moi j'aime bien les légumes parce que quand je vais faire mon marché, j'achète presque tous les légumes comme ça. Parce que je n'ai pas le temps d'aller à chaque fois au marché et ça prend du temps d'aller à chaque fois au supermarché ou bien dans nos marchés ici. Donc je préfère l'après-midi faire autre chose, faire de la marche, aller voir des copines, discuter. Bon, il y a beaucoup de choses. Voilà. Alors j'espère que cette vidéo vous plaira. Et je vous retrouve, Inch'Allah, pour une autre recette. Voilà. À plus.